21 ديسمبر 1988 كان يوم صعب قوي على جمهور الكرة في مصر، وبالتحديد الجمهور الأهلاوي اللي كان بيعيش واحدة من أسوأ لحظاته بوداع الأسطورة محمود الخطيب في مباراة اعتزاله اللي كانت بين الأهلي والزمالك. في الوقت ده بالتحديد كان في ولد صغير من ناشئين الأهلي عنده مشاعر متضاربة: خوف، قلق، توتر، فرح، عشان الخطيب ساب كل ناشئين مصر واختاره هو عشان يسلموا التيشيرت بتاعه في إشارة واضحة وصريحة منه إن الولد ده ممكن قوي يبقى خليفته في الملاعب. الولد ده اسمه وليد صلاح الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم. اعمل لايك للفيديو وتعال احكي لك حكاية واحد من أمهر اللعيبة في تاريخ مصر. محمود الخطيب ما كانش مجرد لاعب عادي بالنسبة للجماهير، لا، ده كان أسطورة بمعنى الكلمة. أسطورة شقت طريقها لقلوب الجماهير من أول مباراة له مع الأهلي. وفكرة إن أسطورة بحجم الخطيب يختار لعيب معين ويسلمه الراية، ده بالنسبة للجمهور الأهلاوي هو شهادة اعتماد لقدرة الناشئ ده على تكملة مسيرة عظيمة بدأها الخطيب. الخطيب كان بيوجه رسالة صريحة للجمهور، كان عايز يوصل لهم إن في مواهب في الأهلي تقدر تكمل المشوار اللي هو كمله ورا أساطير كبيرة زي مختار التتش وغيره من نجوم كتبت اسمها بحروف من نور في تاريخ الأهلي والكرة المصرية. وليد صلاح بيحكي عن الموقف ده ويقول إن الخطيب كان بيحضر مباريات الناشئين ومهتم جدا يشوفهم. وفي يوم من الأيام قابل وليد في ملعب التمرين وقال له: أنا بحضر لمباراة اعتزالي واخترتك أنت عشان أقول للناس عنك إنك خليفتي في الملاعب، بس خد بالك ده حمل كبير جدا عليك. والحقيقة وليد اللي كان يدوب تمام ال 15 سنة خد كلام الخطيب وفكر فيه، وخد منه دفعة معنوية كبيرة جدا في حياته اللي جت بعد كده ومشواره الكبير قوي مع الأهلي اللي هنتكلم عليه دلوقتي. بعد مباراة اعتزال الخطيب اختفى وليد صلاح عن الجماهير تماما، وما كانش له تواجد في قائمة الفريق في أي مباراة، وراح رقم 10 لعلاء ميهوب اللي استمر بالرقم ده لحد ما مشي من الأهلي في موسم 93. بدأ الألماني فايتسا المدير الفني للأهلي موسم 89-90 يهتم شوية بقطاع الناشئين بتوصية من مجلس إدارة الأهلي في الوقت ده بقيادة العظيم صالح سليم. صالح سليم اللي كان بدأ يركز مع قطاع الناشئين عشان كان بيحضر لما يسمى بالمجزرة الكبرى اللي عملها الأهلي مع أكبر 4 لعيبة في الفريق: طاهر أبو زيد، علاء ميهوب، ربيع ياسين، ومحمود صالح. الموضوع ده كان خناقة كبيرة قوي وقتها، وطلع ال4 لعيبة دول بتصريحات نارية ضد الأهلي وضد صالح سليم اللي قالوا إنه طلب منهم إعلان اعتزالهم وهم رفضوا الفكرة تماما، وده اللي خلاه يطلع قرار مباشر من مجلس الإدارة بالاستغناء الفوري عن ال4 لعيبة دول. وعشان تفهم الدور اللي لعبه وليد صلاح الدين وزمايله من قطاع الناشئين في بداية ظهورهم مع الأهلي، لازم الأول أرجع لك 2-3 ورا بالأحداث وأحكي لك الموضوع من أوله. بعد ما حسام حسن جاب الجول الشهير في الجزائر في استاد القاهرة في تصفيات كأس العالم، وأخيرا مصر صعدت كأس العالم اللي كانت غايبة عنه من سنة 1934، الفرحة ما ساعدش المصريين. احتفالات في كل حتة في شوارع مصر، كلاكسات العربيات ما سكتتش لحد تاني يوم الصبح، زغاريط في كل شوارع وميادين مصر. ولو انت فاكرني بأفور فانت اكيد من جين زي، وهعذرك الحقيقة، لان فرحة الناس بالمنتخب الايام دي مختلفة تماما عن فرحة الناس زمان. الناس زمان كان عندها شغف بالمنتخب اكتر بكتير قوي من دلوقتي، وبغض النظر عن الاسباب اللي مش عايز اتكلم فيها الحقيقة، لكن المهم ان الحدث ده في مصر ما كانش عادي لدرجة ان اتحاد الكورة لغى الدوري موسم 89-90 استعدادا لكأس العالم، وده اجبر الالماني فايتسا على الرحيل، مع انه كان محقق نجاحات كبيرة وارقام عظيمة مع الاهلي في الموسم اللي قضاه على راس القيادة الفنية للفريق. ومعاه رحل التوأم حسام وابراهيم لباوك اليوناني، وهاني رمزي لنيو شاتل السويسري. كانت صعبة جدا جدا بمباراة فاصلة قدام الاسماعيلي في المحلة. أما الموسم الثاني كان الأكثر سوءا على الإطلاق. الإنجليزي مايكل إيفريت بدأ الموسم في القيادة الفنية للفريق، وتوالت الهزايم والنتائج الكارثية لحد ما وصل الأهلي للمركز التاسع، وده اللي خلى الإدارة تحاول تتدخل وتقيل إيفريت وتعين مكانه شوقي عبد الشافي ومن بعده أنور سلامة. ورغم النتائج السيئة دي قدر الأهلي بروح الفانيلا الحمراء إنه ياخد لقب الكاس وينهي الموسم في المركز الرابع في الدوري. هنا بقى الإدارة اتدخلت بشكل حاسم، وخاطب صالح سليم الجمهور وقال لهم جملته الشهيرة: عليكم الصبر قليلا، قد نخسر عام أو 2 ولكننا سنفوز بكل شيء بعد ذلك. انت وصلت لحد هنا ولسه ما عملتش لايك؟ طب مش مكمل الا باللايك. صالح كان شايف ان جه الوقت لتجديد دماء الفريق بلعيبه تقدر تحافظ على اسم الاهلي، ومن هنا جت المجزره الكبرى اللي قرر فيها الاستغناء عن اهم 4 نجوم في الفريق.
وبدات الاداره تعتمد بشكل كبير على لعيبه من قطاع الناشئين زي وليد صلاح الدين وهادي خشبه. ومع رجوع التوأم من الاحتراف والتعاقد مع لعيبه جديده زي ياسر ريان واحمد فهمي الله يرحمه من المنصوره، اللي كان فريق مرعب يعني وقتها بالمناسبه. وبالفعل اتحققت نبوءه صالح سليم، والاهلي فعلا خسر الدوري للموسم الثالث بعد صراع كبير قوي مع الزمالك، لكنه قدر يحافظ على لقب الكاس للسنه الثانيه على التوالي. ومع بدايه موسم 93 94 اتعاقد الاهلي مع المدرب الانجليزي الان هاريس، واستمر الاهلي في تدعيم الفريق بصفقات تقيله زي رضا عبد العال ومحمود ابو الدهب وعمرو الحديدي واحمد فيليكس. ومع تالق وليد صلاح الدين وهادي خشبه وصفقات الموسم اللي قبله، قدر الاهلي يحسم بطوله الدوري بعد موسم ماراثوني بمباراه فاصله مع الاسماعيلي في اسكندريه. ومن قبلها كان فاز الاهلي ببطوله ابطال الكؤوس الافريقيه سنه 93. نرجع لموضوعنا بقى عن وليد صلاح نفسه وتاثيره في الفتره دي مع الفريق. والحقيقه ان وليد اتصعد من موسم 89، لكنه ما كانش بيشارك لحد ما قدر يثبت نفسه ويلفت الانظار في موسم 92 93. ومع هبوط مستوى معظم الفريق كان وليد هو الوحيد اللي بيدي الجماهير امل، وقدر يشارك في 17 مباراه ويحرز 3 اهداف. ومبدئيا يعني الارقام هنا ممكن تكون خادعه شويه، لان زي ما بنقول دايما ان الارقام اكيد مهمه في الكوره، لكن اكيد الاهم انك تشوف بعينك، عشان في حاجات كتيره قوي الارقام ما بتقدرش تمسكها. وفي الواقع يعني مش بس الارقام خادعه، لا ده كمان النظره للارقام دلوقتي مختلفه تماما عن زمان، عشان دور صانع الالعاب التقليدي اختلف تماما عن التسعينات. وليد صلاح الدين كان صانع العاب في التقليدي قوي منه، كل دوره زيه زي باقي صناع العاب الفتره دي انه يحاول يوصل المهاجم او يوصل الباك عشان يعمل عرضيه للمهاجم، وما كانش مطلوب منه التكمله جوه المنطقه. ودور الاجنحه كانت اقل هجوميا، وبالتالي فكره ان حد يوصل صانع الالعاب نفسه دي كانت بتبقى صعبه ويمكن نادره كمان. ومع بدايه موسم 93 94 ومع وجود صفقات جديده في الفريق ورجوع نجوم الفريق من الاحتراف، رجع وليد صلاح الدين تاني على الدكه. ولكن مع نهايه الموسم كان قدر وليد يقنع الانجليزي الان هاريس بقدراته، وده اللي خلاه يعتمد عليه بشكل اكبر في موسم 94 95، ويبقى من اهم ركائز الفريق اللي قدر يحافظ على لقب الدوري للموسم الثاني على التوالي. بدايه موسم 95 96 الاهلي اعلن عن التعاقد مع المدرب الالماني هولمان، واستمر تالق وليد واداؤه المبهر مع الاهلي، وساعد الاهلي في الحفاظ على لقب الدوري للموسم الثالث على التوالي بعد ما شارك في 13 مباراه احرز فيهم هدفين. اما موسم 96 97 كان استثنائي بالنسبه لوليد، بعد ما قدر يحرز اكبر عدد من الاهداف في مسيرته، 6 اهداف في 15 مباراه ساعد بيهم الاهلي بشكل مباشر في الحفاظ على اللقب للموسم الرابع على التوالي. في بدايه موسم 97 98 الاهلي تعاقد مع المدرب الالماني سوبل، اللي رغم انه حافظ للاهلي على الدوري للموسم الخامس على التوالي، الا ان مشاركات وليد صلاح الدين في فترته بدات تتقلص وتقل بسبب تغيير طريقه لعب الاهلي تماما معاه. وليد في الموسم ده شارك في 11 مباراه احرز فيهم هدف وحيد، الا ان موسم 98 99 كان من اسوا مواسم وليد، وما شاركش مع تسوبل غير مباراتين فقط وما قدرش يحرز اي اهداف، بس الاهلي حافظ على الدرع للموسم السادس على التوالي. موسم 99 2000 استمر تسوبل في قياده الفريق للحفاظ على اللقب للموسم السابع على التوالي، واستمر برضه اعتماد قليل على وليد صلاح الدين اللي شارك في 8 مباريات فقط واحرز فيهم هدف وحيد. وهنا بقى اتحققت نبوءه صالح سليم للمره الثانيه، وبالفعل الاهلي خسر موسم لكن سيطر على الدوري لمده 7 مواسم متتاليه، عشان يرسخ صالح سليم مبدا وقاعده من اهم المبادئ اللي الاهلي اعتمد عليها طوال تاريخه، وهي ان الاهلي ما بيقفش على حد مهما كان اسمه. يرحل اللاعبين ويبقى الاهلي اهلي، ايا كان الاسم اللي رحل ممكن يتاثر بعض المواسم لكنه بيرجع اقوى من الاول. موسم 2000 2001 كان موسم صعب الحقيقه بالنسبه للاهلي والاهلاويه. بعد رحيل تسوبل واستبداله بمعتنو الدكسي، اعتزل شوبير واحترف عدد من نجوم الفريق زي فيليكس وسمير كمونه ومحمد عماره، وابتعد طبعا علي ماهر بسبب الاصابه، ومن قبلهم رحيل التوأم حسام وابراهيم حسن بسبب خلاف مع مجلس اداره. بدا الاهلي يتراجع في النتائج وما قدرش يحافظ على لقب الدوري اللي خسره لصالح الزمالك. والحقيقه ان وليد في الموسم ده مع ديكسي كان بدا يرجع للمشاركه وقدر يحرز هدفين في 11 مباراه، الا انه ما قدرش يساعد الاهلي في الدوري. موسم 2001 2002 كان واحد من امتع واهم مواسم الاهلي على الاطلاق تحت قياده العبقري مانويل جوزيه، اللي عمل طفره كبيره في الاداء والنتائج. ورغم ان الاهلي خسر الدوري لصالح الاسماعيلي، الا ان الاهلي كان بيقدم واحده من امتع مواسمه على الاطلاق. دور وليد صلاح الدين مع مانويل جوزيه كان مختلف شويتين. جوزيه كان بيلاقي في وليد البديل المثالي اللي يقدر ينزل ويحافظ على الكوره ويحط نفسه في مناطق الخطوره، وكانت النتيجه ان وليد كل ما كان بيشارك
كان يا اما بيصنع هدف او يجيب ضربه جزاء او يسجل هدف. في الفتره دي ما كنتش محتاج الكاميرا تيجي على الحكم الرابع بالتغيير عشان تعرف ان وليد صلاح الدين واقف على الخط، عشان من اول ما وليد كان بيقوم يسخن كنت بتلاقي صوت الجماهير الموجوده بيرج الاستاد من التشجيع. الناس كانت بتتفائل بوجوده وشايفاه حلال المشاكل، لما الدنيا تقفل معاك هيتصرف وهيلحقك حتى لو نزل 5 دقايق وبس. في الواقع وليد كان من اللاعبين الممتعين اللي تحب تشوف الكوره وهي في رجله. وليد دماغه معجونه كوره وحريف قوي قوي، وعلى قديمه في الحرفنه من ايام الكره الشراب. حاجه كده ما تقلش عن نجوم العالميين في مركز صانع الالعاب في الوقت ده، زي روبرتو باجيو وزيدان وري كوستا ومايكل لاودروب ومانشيني وخوان ريكيلمي، اللي لازم اعمل عنه فيديو عشان الراجل ده بحسه مظلوم قوي وما خدش حقه. بعد رحيل مانويل جوزيه عن تدريب الاهلي موسم 2002 2003 وتعاقد الاهلي مع جوبون فرير الهولندي، وليد بدا دوره يتقلص في الفريق، ورحل عن الاهلي موسم 2003 2004 عشان يكرر الاهلي نفس اللي عمله في سنه 93 ويستغنى عن نجوم كبيره في الفريق زي وليد صلاح الدين وسمير كمونه ومحمد عماره وياسر رضوان، ويبدا يكون انجح جيل في تاريخ الاهلي اللي سيطر على البطولات المحليه والافريقيه في ال 15 سنه اللي بعدهم. وليد بدا يشوف ايه العروض المناسبه وقتها، لانه كان شايف انه لسه عنده ويقدر يكمل في الملاعب. وقع اختياره على الاتحاد السكندري اللي وقتها كان بيعمل مشروع كبير. رئيس النادي عفت السادات بدا يفكر في التعاقد مع لعيبه عندها خبره زي سمير كمونه ونادر السيد ومحمد شرف وغيرهم، والحقيقه ان وليد لقى في الفريق ده ضلته، وقدر يساعد الاتحاد انه يعمل موسم كبير جدا في 2003 2004 ويحصل على المركز الخامس، ويعمل مباريات كبيره زي مباراه الاهلي والاتحاد اللي انتهت لصالح الاتحاد 3-2 في استاد اسكندريه، واللي بالمناسبه وليد كان متالق فيها وقدر يعمل اسيست عالمي لحسن مصطفى. في رايي وليد صلاح الدين من اللعيبه الاندر ريتد جدا جدا. وليد كان ممتع وذكي، تحب تشوف الكوره في رجله، تحب تشوفه في الاهلي برقم 10 اللي هو اكتر لاعب كمل بيه بعد محمود الخطيب. ومن بعد وليد صلاح الدين بدات تظهر عقده رقم 10 في الاهلي، مفيش لاعب قدر يكمل بيه فتره كبيره، وكأن الرقم زعل وقال مش هلعب مع حد من بعد وليد. اجمالا وليد لعب مع الاهلي ما يقرب من 330 مباراه رسميه، احرز فيهم ما يقرب من 80 هدف، والارقام دي تقريبيه وفقا لترانسفير ماركت. وليد كمان قدر يحرز 17 بطوله رسميه مع الاهلي بواقع 7 بطولات دوري، 3 كاس مصر، 1 سوبر مصري، 2 ابطال كؤوس افريقيه، 1 دوري ابطال افريقيا، كاس النخبه العربيه، كاس السوبر العربي، كاس السوبر الافريقي. لو وصلت معايا لحد هنا ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. شكرا، اشوفكم على خير.